يا صباح الخير على أحلى متابعين، كيفكن؟ شو الأخبار؟ اليوم حابين نشارك معكم آخر سحور لإلنا برمضان، لأنه رمضان قرب يخلص. إن شاء الله كل عام وأنتم بخير يا رب. رح حضر الأكلات وأطلع فيق البنات وارجيكم كيف البنات بيفيقوا على السحور وبيضلوا نايمين، مع انه هن كتير بيصروا انه يفيقوا على السحور. ما علينا، المهم هون حضرت شوية بطيخ، حطيت جبنة، يمكن رح احط كل انواع الجبنة هون. سحورنا عبارة عن جبن اليوم، بس البنات حابين يغيروا شكل، قالوا لي ماما اليوم ما تقلي لنا بيض ولا تسلقي لنا بيض، ما حابين نقرب على البيض. قلت لهم okay، رح نشوف شو بيطلع معنا اشياء ونحطها. طبعا هنن كتير بيحبوا هاي البندورة الكرزية، وانا بحبها كمان، سبحان الله طعمتها غير البندورة الكبيرة. احكي لكم سر، انا من وقت ما كنت صغيرة ما بحب السحور، ما بحب فيق بنص نومتي قوم وفيق والله قومي كلي، لا بفضل اني ضلني فايقة هيك لوقت السحور، هيك بحس حالي مرتاحة اكتر. البنات الحمد لله لا بيحبوا السحور وبيضلوا مأكدين علي قبل ما يناموا، ماما ما تنسي تفيقينا على السحور، ماما ما تنسي تفيقينا على السحور. المهم رح فيقهم هلا على السحور وورجيكم كيف البنات بيفيقوا نعسانين كتير كتير كتير. السحور بسوريا بأيام زمان وقت كنا صغار كنا نحسه إجباري، كان يعني خلص مقدس، الفئة على السحور مقدسة. ما بعرف إذا كل العالم هيك ولا نحنا كنا هيك. بتذكر كيف ماما كانت تشعل الصوبيا ونفيق بردانين وإنه لازم ناكل ونرد ننام ونفيق نروح على المدرسة. هي الأيام ما كنت أحبها أبدًا أبدًا. إيه ف كبرت وبعدني ما بحبها، بس بناتي طالعين بيحبوا الفئة على السحور، بيحبوا يفيقوا قالوا يقعدوا يحضروا تلفزيون تصوروا، بس أنا ما بخليهم. المهم هون عم حط هذا الخبز هيك مجفف مخلوط بالأعشاب كتير طيب، وبحب هيك زين السفرة بشوية فواكه مع الخضرة مع كل شي، كله كله مع بعضه، يعني ما في داعي والله حط كل شي لحال وكوم صحون وجلي بالسحور، لأ. حطيت هون المقعود وحطيت العسل ويعني تشكيلة، وهون الزبدة كمان مشان البنات إذا حابين يلفوا أو يعملوا أشياء تانية. وراح أحط الزيتون مشان نملح، أنا بحب الزيتون الأسود، بناتي بيحبوا الزيتون الأخضر. وراح أحط جبنة شلل مع إنه كتير بتعط. هيك طلعوا، هيك الصحن حطيت فيه كل شي ممكن ينحط على السحور على الفطور، هيك أشياء. حطيت لهم تمر وشوية مكسرات ومي وبس. وهلأ طالعة فيقهم. لك كارمن كيف بتفيق بسرعة بسرعة بسرعة. صباح الخير، بدك تفيق على السحور؟ يقبشني هالوش ما أحلاه، يقبرني. تعي هاتي بوسة، تعي إن شاء الله يا عمري ما أحلاكي. بدك تسحري؟ صح ليكي. فيقي اخواتك والحقيني لتحت، okay؟ ليكي شو مشان ادم وعدته اني فيقه على السحور؟ ما فيها. ليش هيك مصدومة انتي؟ خايفة فيقه وما يقدر يرجع ينام، تفقس نومته، شنو نعمل؟ ليكو أنا فاتحة أحاديث ومواضيع مع كوكو، هي لسه مو مصحصحة. أنا آسفة، روحي فيقيهم والحقيني، okay؟ قوام. لك نحن آكلين هم نفيقك وانت فايق. لك ليش فايق؟ لك صباح الخير. قدومي انت فايق على السحور؟ فايق على السحور؟ يلا تعال تعال انزل معي على السحور، تعال. ولك احلى مين فاق على السحور انت. لك صباح الخير. لك تعال باسل. يبشني يبشني. مانك بردان؟ لا. مانك بردان؟ يلا تعال. شو رأيك بهالسحور؟ يا قدومي أول مرة بفيق على السحور. شوف هبي فوق. نزلت كل شي فوق. كمان كل شي حطيت، كل شي حبيبي. صباح الخير ليلاس. أحلى شي أنا. بضلني سهرانة، بضلني مصحصحة، أما هن ما فيهم مصحصحين. لكم قديش الساعة صارت عنا؟ الساعة 4. بتعرفي أي ساعة بيأذن الفجر؟ الساعة 5. معكم ساعة واحدة تقدروا تاكلوا فيها، وين الباقي؟ لك قدومي، لك يقبرني فايق على السحور. تعا خد الطبلة وفيقن، تعا ليكا. ها؟ معلش منيحة، دق عليها، دق دق عليها، قول اجا رمضان يزوركن. أبو خالد فيقن، يلا يلا دق، يلا قول فيقوا يا عسحوركن. يلا 1 2 3، يلا فيقوا عسحوركن. دق دق على الطبلة، يلا 1 2 3. أجا رمضان يزوركن. قوموا عسحوركن. قوموا عسحوركن. لك قوموا على السحور. قوموا على السحور. لك كارمن ما فيقتي إيميلي؟ لا. لك ليه؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. لك روحي فيقيها. يلا رياضة، يلا يلا رياضة أمي رياضة. فيقها لليلاس، دق لها دق لها. ما فيقتها. ما فاقت. اجت إيميلي، تعال نصور إيميلي كيف بتفيق. هاي كوكو وقت تفيق، وهي صباح الخير. صباح الخير. صباح النور. بتنامي بالنظارات ماما؟ تعي يا منكوشة، تعي تعي حبيبتي. بدك خبز ليه؟ بدك تتسحري، يلا تعي حبيبتي. هون قربوا قربوا، حطيت لكم هيك على الطاولة الصغيرة مشان تقعدوا تكنكنوا قدام بعض. قعدي هون، بعد لآدم خليها تقعد جوا. فوت يلا بسم الله، قولوا بسم الله، 1 2 3 كلياتكم. بسم الله. لا كثير نعسانين والله، بقوم برشكم مي. ها لك صح اصحوا. بسم الله. لك صح اصحي. انت صحصحت؟ مشني انت اشطر واحد. يلا حناكل ونرجع لكم يا جماعة قبل ما يأذن. عم تسبح؟ شو عم تقول؟ شو؟ استغفر الله استغفر الله. وانت شو عم تقولي؟ اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. برافو عليكي. وانت شو عم تقولي؟ وسبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر. وانت شو عم تقولي؟ اللهم انك خربطتيني. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. برافو عليكم. لازم بآخر أيام رمضان نضل نقول اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، ولازم دائما نقول اللهم أعتق رقابنا من النار. يا عمري البنات نايمين وأنا مصحصحة. قولي لس. المهم شو كان بدي أقول؟ بتعرفوا شو كمان لازم شو نقرأ سورة بهاي الأيام تبع آخر أيام رمضان؟ مين بيتذكرها؟ سورتك المفضلة. سورة ليلة القدر. ليلة القدر؟ لا لا يا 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 قالتها بالحلبي ليلاس. سورة القدر، مين حافظها يرفع ايده. انت حافظها؟ قولها لشوف. قول. قولي ليلاس يلا. لا انا بشرط. ايه ما تقوليش ببلش. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا الذين آمنوا. إنا أنزلناه. بسم الله الرحمن الرحيم. شو كنت أقول؟ إذا أنزلناه. إذا لا لا الواضح واضح أنكم كتير نعسانين. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام سلام. سلام هي حتى مطلع الفجر. ها ربع ساعة بيأذن الفجر، الساعة 5 بيأذن. يوم ليلة القدر. ليلة القدر ما حدا بيعرف ايمتى، بس. بس بيقولوا ليلة القدر هي بالعشر الأواخر من رمضان، يعني آخر 10 أيام برمضان، ولازم تكون ليلة وترية. يعني كيف؟ ب21، 22 لا، 23 ايه ممكن، 24 لا، 25 ايه، 26 لا، 27 ايه، 28 لا، 29 ايه. بهدول الأيام الوترية المفردة يعني ممكن تكون ليلة القدر. تذكر أنا كده قاعد عم تعمل فيديو بعدين شالت بلش موت. يا لطيف. ايه، وكمان في ناس او في شيوخ او مشايخ بتقول هي ممكن تكون ب27 رمضان. طيب مش لازم واحد يعمل بليلة القدر؟ الواحد شو لازم يعمل ليلة القدر؟ لازم ياكل ويحط راسه وينام. بليلة القدر لازم نستغفر رب العالمين ونسبح كتير ونصلي ونقرأ قرآن، نصلي التراويح كاملة. شو بنقدر نعمل نعمل. دعاء ممكن نقوله بليلة القدر، هلا قبل شوي كنا عم نقوله، شو هو؟ نمسك المسبحة وعلى المسبحة بنقعد بندعي. شو هو؟ اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. الله يعفي عنا وعنكم يا رب وعن جميع المسلمين. او فصلت بالاحرى. نعم. Okay والله كوكو انتي هون اخذتي فيتامين؟ لا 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 ما حدا اخذ، حجيب لكم واجي. هدول الفيتامينات بياخذوا منهم كل يوم على السحور مشان يكون في عندهم نشاط وقوة وطاقة تاني يوم هن صايمين. يلا خدي مشان نعطي كارمن. حطونا لايكات واشتركوا بالقناة، حطونا لايكات واشتركوا بالقناة. Bye.